بص يلا بقى عشان نشوف اللفه الوحش هيطلع بتاعت سيف. ماشي جميل اهو بيبص وجميل. اللفه دي بتختارها امهات كتيره ومش عارفه تلفها. انا هقول لك اهو ادي اول حاجه ايه اول خطوه. جيبي دي كده اهو اهو. انت بفرض مش عايز احرك دراعه. لا لا هو كده بيحب اللفه دي كده. قربي شويه اهو. بس بس يا سين اهو كده. ها ايه رايكوا بقى؟ عسل لفتك زي العسل يا دكتور. ايه رايك؟ زي العسل. يلا يا جماعه يلا هننشره على القناه. ماشي خلاص يلا يا عم.